يما لا تجزون يا بعد عمري يما، وعلي متانينكم يا بعد عمري. احنا اليوم فتحينا يما، وعلي سياحة حارة وحليبه. يلا يا بعد روح، ترى هو هذا مراد يمشوا وياكم من نار كربلة. واقف هو وولده سيطرة الخدم. يا الحسين الف نعم الله، كل سنة بهذا المكان. وشلون تعبر ما ادري. حليبه وسياحه وصير لك شاي وحق علي. شنو هذا الملقى حلو؟ شنو انت يعني ما تعبين من هاي الخدمة؟ اقول لك بعد هي واحدة تجي. شلون هاي كلمتك مال يا بعدانه؟ يا بعدانه يا بعدانه وعمري يما، هلا هلا بزوار ابو علي ويا الحسين الف نعم الله، كل سنة بهذا المكان. اي والله. زاير شوف شلون سياحة حارة وعلي وحليبه حارة وشوية حارة، خير من الله موكبنا، احنا كل سنة مبكين هاي الوزن كلها. وحق علي هلا بزوار ابو علي، هلا بيهم هلا بيهم يا بعدانه وقلبي، هلا هلا حليبه. وراح اجيب لكم الشايه وانا الممنونه. هي تجارة عند الحسين، هاي سجل إلنا مسجله هاي، احنا غير حسين ما عندنا وسيلة اصلا. حسين مصابك كل عام نعيده والف نعم الله. تعبر والله يلا هذا التحدي وفنك.